سلام بنات، ان شاء الله تكونوا في احسن حال. معكم ليندا، واليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناة. طبعا البنات، كي خدمت ليما les mèches تاعها هذا من ال blond beige عجبكم بزاف، وقلتوا لي ليندا بلي ما لقيناش منتج تاع ايفوريا. للاسف انا طبعا تواصلت مع صاحب الشركة وقال لي ليندا بلي فرغ المنتج وما كانش، الا اذا لقيتوا كعبات في الاسواق. فمبروك عليكم، انه من اروع انواع ال blondeur اللي استعملتها في حياتي. ما يحرق الشعرة، ما يكسرهاش، كذلك يطلع اللون اللي نحبه. انا جبت لكم اليوم هذا اللي هو تاع ميس كلير. ميس كلير عندها اكثر من لون، انا حبيت اليوم نعطيكم واحد اللي هو خاص باللون الابيض اللي هو بلاتين. مثلا انت تكوني حفافه ولا تكوني حابة تخدمي les mèches وباغيه حاجة تطلع لك حاجة fort تاع الصح، فننصحكم بميس كلير الازرق هذا اللي تلقوه في la boîte هذه الزرقاء، لانه كاين الاخضر وكاين الموف وكاين الازرق. هذا الازرق هذا يطلع ليكم البلاتين يهبل. درك نفهمكم علاش ميس كلير الازرق يطلع البلاتين وعلاش الميس كلير الاخضر يطلع لكم ال doré، وحتى هو يوصلكم البلاتين اذا طولتوا به. شوفوا البنات، دائما الابيض يحتاج الى سرعة ويحتاج الى مصحح ازرق. même حنا كي وحده زبونه تكون شعرها ما حبش يوصل لنا الابيض، نديروا la patine اللي هي 25 كاملة، واحد مصحح ازرق اللي هو 1 سنتيمتر، فنطلعوا اللون الابيض. هنا كي تلقوا ال blondeur فيه الازرق معناها راهو يحتوي على مصحح الازرق. كذلك ال blondeur الاخضر مليح بزاف للناس اللي عندهم شعرهم يضرب على ال roux، مثلا تلقاها شعرها noir corbeau، فكي نطلعوا لها بالاخضر فال doré تاعها يجي يهبل. المهم نرجع لموضوعنا هذا اللي هو ميس كلير الازرق. اذا عندك مشكلة في شعركم ما يطلعلكش ال blond صافي ومليح وسريع، ننصحكم بهذا يا البنات، يهبل يهبل يهبل. يتباع متوفر، هو قليل شوية بصح كاين. هنا في تبسة نظن 170 ألف ولا 180 ألف، وأنتم كل وحدة في ولايتها تخلي لي السعر تاعها. إذا البنات هاوليكم اللي تحب تطلع les mèches تاعها في ال blond حتى لين يزيدوا يوفرونا منتج تاع ايفوري، لانه حقيقة يعني هايل. وفيه 400 غرام كيما تشوفوا، 400 غرام اللي تخدم لك اذا كنتي حفافه، وحتى اذا كنتي مش حفافه وراكي تشري تخدمي ليك لخواتاتك ليماك، تعملي بيه gommage، تعملي بيه les mèches، اشري هذا يطلع لك اللون روعه وسريع. حتقولي ليندا هل نقدروا نطلعوا به العسليات والالوان الاخرى؟ اكيد، هو اصلا خصيصا ال blond يعني يكون سريع، بصح تقدري توصلي به لمرحلة العسلي اللي هي ال orange وتغسلي وديري ال coloration. من القناة تاعي راني حاطه لكم بزاف. الان البنات اللي راهم راح يطلعوا ال blond، لازم عليكم تعرفوا باللي كي تجي ديري mèches platine، مهما كان blondeur مليح، لازم عليك يكون شعرك صحي، مش مكسر، ماهوش جاف، ما فيش les fourches، ما فيش التساقط الشديد. مش واحدة شعرها يطيح وتقول لك نعمل ال blond. ال blond معناها درجه 9 الى 10، فهمتوا؟ درجه 9 نكملوا لي المصححات ونرجعوا 10، و10 راهو خلاص الشعر، يعني لازم تكون صحية. تاني حاجة، الناس اللي شعرهم عنيد، قبل ما تبدو ديروا les mèches ولا ديروا بالياج ولا ombré، لازم عليكم ديروا test، بمعنى نروحوا للشعر تاعنا من اللور، نجبدوا خصلة ونديروا لها ال blondeur وال oxydant ونخلوها. اذا وصلت لينا بعد ساعة الى البلاتين ولا على الاقل الاصفر موزي، مبروك عليك، معناها شعره تاعك راهي مليحة. اذا قلت لك في ال orange بعد ساعه، اعرفي بلي شعرك عنيد يا اختي، يعني يجيك marron chocolat، marron glacé، عسلي، يجيك اشقر مخضر غامق، mais ما تطمعيش في البلاتين لانه البلاتين مستحيل يوصل. كل وحده وشعرها. كاينه حاجة اخرى، انا كي نحب نصبغ البلاتين، او مش هو اي واحد يصبغ البلاتين ويخلي شعره هكاك، لا. اول حاجة تشري les masques، ثاني حاجة تشري les soins اللي يناسبوك كيما نقولوا احنا shampoing، sérum، بالاضافة الى انواع تاع فيتامينات للشعر، بالاضافة انك ديري على الاقل ما عندكش دراهم تشري شامبوان وتشري كريم وديري وصفات طبيعيه، تخدمي ماسك الموز، تخدمي زيت الموز، راني حطيتهم لكم في القناة، يعني efficace للشعر روعه. بالاضافة انه من ذاك يعني مرة في الاسبوع ديري rinçage ل les mèches تاعك باش يبقوا لكم ملاح وما يولوش باهتين وتكرهيهم وتقولي انا خسرت عليهم وما طلعوش باهين. هذه بعض النصائح كي تحبوا ديروا اللون blond. تهلوا لي في رواحكم، وان شاء الله مرة جاية نحكي لكم على هذا تاع لوريال، واش المميزات تاعو، هل هو مليح ولا لا. اذا عندكم اي تساؤل خلوه لي في التعليقات. تهلوا في رواحكم والسلام عليكم.